هلا هلا، جبت لك هديه. هاي الهدية شيبس، هذا الشيبس بيه فلوس، يقولون هواي، يقولون بيه فلوس. شوفي، تعال خلينا نفتحه. تعال، جبت لك هذا الشيبس، هذا الشيبس بيه هدايا، بيه فلوس. شوفي ايش كبره. هسه نفتحه ونشوف شنو بيه الهدايا، خاف تقولين انا اخلي بيه فلوس. شوفي شوفي، ما مفتوح. شوفي، لا مفتوح ولا هاي. راح نفتح وعلى بركة الله. يا الله، فتحنا الشيبس، نخليه هنا بالصينية. طبعا بيه كمية كلش كبيرة. اظن طلع، اي طلع فلوس 500 دينار، 500 دينار. هاي بالتشيس. هاي شنو هاي؟ ها هاي ايش طلعت؟ 10,000 طلعت الزهورة. هاي وين لقيتها العشرة؟ هسه اول شيء 500 دينار، هاي 500 دينار، هاي شوفونها 500 دينار. هاي ليش زهورة؟ هسه نفتح العشرة، مثل ما تشوفون هاي العشرة لقيتها زهورة. شلون تنفتح؟ فتحناها، هاي 10,000 دينار، 10,000. هاي همين الزهورة. قولي شكرا، شكرا انتي، شكرا انتي، قول عفوا، اعطيني بوسه. يلا، يوميا اجيب لك هديه، تابعونا.